روح روح روح، لك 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 لك، يا الله يا اعطيها اعطيها يا اعطيها. لا بس اوعى تعصره. لا لا. شوفي كوكو عم بيخربشوا كثير، عم يجي على الجرح. لا لا بابا مو من رقبته بابا، لا لا لا، هذا هيك شوي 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 يا حبيبي. لك اي شو صار مع على فكرة عم يلعب معي. عم يلعب، هو عم يلعب حبيبي. يعني انت ورجيني بيوجع؟ ايه. لا ما لا في. اذا في جرح بيوجع. لا لا اذا في جرب. دخيلكم يي رفرف رفرف رفرف. يي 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 نور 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 نور، امسكيه امسكيه للكوكو. نور انت شو معك انت؟ شلك يا ناسي جرحك. خيروني ابن الخال، قلت لهم يا هالي انا براسي موال، انا ما اقدر على حالي. خلص تح تح. خدي خدي، رجعي رجعي، عم يقول لك رجعيني، بدي اصلا هلا وقت نومته صار المساء. هذا بينام بكير والله. ناموا مثله بابا، ناموا مثله حبيبي، ناموا مثله. معلش بكره عنا. حبيبي معقول انا اقصر؟ عادي عادي، اصلا بكره عنا رحله. يلا يلا عنا. شو عندكم؟ رحله. وانا رحله؟ الرحلة خبرناك من يوم الخميس. يلا تعالوا نطلع. يعني لسه ال 25 معكم؟ لا وديناهم يوم الخميس. يا روحي روحي، تركتي له اياه مفتوح مشان يطلع؟ على فكرة هو ما بده يطلع. ولا عضيتها لننوش؟ شوي اكل من ايدي. تعال. حطوا له، اعطوني البزر. ايه. ما بصير ياكل بزر. عم يرجف عم يرجف قلبي يا امي ومني درياني. خلص ما نتركه بلا اكل لبين ما نروح نجيب له هلا. تعال تعال عمو تعال. خلينا نوديه عند الدكتور. تعال كل. البيطري. والله لازم اخده، انا خايف يكون بجوز بابا. لا عم يخبروني انه هو ببدل ريشه، طلعوا عليه ببدل يا حبيبي ما احلاه. مد لسانه كانه، ولا انا غلطان؟ ايه مده من شوي كمان مده. املي غطاء. لا نقرته هذا خلص كول. هيك هيك بده قصص وهيك. في حدا عم يكتب لي، انا شفت ردود شوي عندكم، عم يكتب لي انه هو ببدل. اكدوا لي على الموضوع هلا، ها برقبته اذا بيموت، ها من شان هاي، من شان اريحة. اذا يعني هي ماما لا ماما، مشان اريحة لك، مشان اريحة. بدنا نحطه بغرفتنا. لان لازم تريحه، حرام يتعذب تستناه يموت. بغرفتنا. اتركه اتركه ياكل، اتركه. كان بده ياكل من ايدي من اول ما عضل. دايا هلا اليوم بالليل بدي اسهر عليه، بدي اعلمه يحكي. اول شغله بدي منك تضل تذكرهم فيني، روحوا اطبخوا، قل لهم روحوا اطبخوا، ولا لا تتعلم غير شغلات، انا لساني طويل، لا تتعلم غير شغلات مني. مو تجي تقول له، مو تجي. عم بقول له لا تتعلم غير شغلات، انا لساني طويل. مو تجي تقول لهم خذوا ماما على الصالون. مو بايدي انا، من هيك لساني، بس انا ما بشارك.